الصين اتخذت قرارها، وها هي بعض جحافل من جيشها تتجه إلى روسيا التي ما زالت قواتها على جبهات أوكرانيا تحارب منذ 7 أشهر. المهمة المعلنة من بكين المشاركة في تدريبات مشتركة تضم دولا أخرى بينها الهند وروسيا البيضاء وطاجكستان، إلا أن أمريكا رأت على الفور ما وراء الأكمة، فأطلق صاروخ كروز باليستي عابر للقارات قادر على حمل رؤوس نووية. وكما حال بكين كان حال واشنطن، فالأمر أيضا بحسب ما بثته أمريكا للإعلام لا يتعدى اختبارا روتينيا، لكن التوقيت تحدث بلسان الجميع وكشف ما أخفته الدبلوماسية وفضحه العسكر، خاصة وأن كوريا الشمالية لم ترد أن تبقى خارج ضجيج طبول الحرب، فجربت بدورها أيضا صاروخا باليستيا رمته باتجاه البحر لترهب جيرانها، ما يرفع من أصوات طبول حرب يبدو أن الجميع يسعى إليها ولا يريدها. وقد أفردت ستابي نيوز العديد من أعمالها لرصد آخر تطورات الصراعات حول العالم، ما يقدم رؤية واضحة لخريطة النزاعات الدولية بمجرد الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. فإلى أين تسير صراعات العالم مع تصعيد الصين وأمريكا واقتراب حرب بينهما بسبب تايوان، في وقت تدور رحى معارك بالفعل بين روسيا وأوكرانيا التي يقف وراءها أمريكا وكل الغرب؟ جيش الصين في موسكو. رغم أن بكين أرجعت إرسال قواتها إلى روسيا في وقت يخوض بها جيشها أعتى حروبه منذ الحرب العالمية الثانية، إلى وجود إطار اتفاق سنوي مع روسيا تشارك بمقتضاه الصين في تدريبات ومناورات عسكرية تحت قيادة روسيا، بهدف دعم مستوى التعاون الاستراتيجي بين الأطراف المشاركة وتعزيز القدرة على التعامل مع التهديدات الأمنية المختلفة. إلا أن التدريبات الصينية الروسية مع دول أخرى والمقررة في الفترة ما بين 30 من أغسطس وحتى 5 من شهر سبتمبر تكتسب زخمها جراء التوترات الكبيرة بين الصين وأمريكا منذ زيارة رئيسة مجلس النواب الأمريكية نانسي بيلوسي إلى تايوان، ما ردت عليه الصين بمناورات كبيرة وقصف فوق تايوان التي تعتبرها الصين جزءا منها وتسعى للسيطرة عليها، كما أن الدول المشاركة في التدريبات العسكرية المشتركة وهي بيلاروسيا والهند وكازاخستان ومنغوليا تقدم رسالة لا تخطئها عين حول ما تخطط له بكين وموسكو، لأن كل هذه الدول إنما تقع بين حدود الصين وروسيا، وما يذكي الآراء التي تتحدث عن رسائل عسكرية روسية صينية لواشنطن. ربط الرئيس الروسي فلاديمير بوتين بين ما أسماه محاولة واشنطن إطالة أمد الصراع في أوكرانيا واستفزاز الصين عبر تايوان، قبل أن يعتبر أن الدول الغربية تسعى إلى مد نظام شبيه بحلف الناتو إلى منطقة آسيا والمحيط الهادي. مينيتمان 3 رد أمريكا. قبل حتى أن تعلن الصين إرسال قواتها إلى روسيا رسميا، جاء رد أمريكا بمجرد تسريب النبأ الاستخباراتي لها بإعلان إكمال الجيش اختبار صاروخ باليستي عابر للقارات طراز مينيتمان 3، وهو ببساطة أحدث صاروخ أمريكي قادر على حمل سلاح نووي. ورغم محاولة واشنطن التملص من تقصدها التصعيد وإرسال رسالة للصين وروسيا عبر إعلان أنها أرجأت الاختبار من 4 من أغسطس بسبب تصاعد التوترات مع الصين قرب تايوان، إلا أن الصاروخ الذي طار لمسافة 4200 ميل عند جزر ماريشال التي كانت تابعة لليابان قبل أن تستولي عليها الولايات المتحدة بعد الحرب العالمية الثانية، بعث بالرسالة كاملة من دون نقصان، خاصة أن هذا الصاروخ قادر على حمل سلاح نووي ويزيد مداه على 9660 كيلومترا، ويمكنه التحليق بسرعة تقترب من 24,000 كيلومتر في الساعة. وقد حفظت هذه الصواريخ في مستودعات تحت الأرض في أماكن متفرقة تحت إدارة أطقم الإطلاق. ويبدو أن قرار أمريكا العودة لاختبار هذا الصاروخ الفتاك بعد أن كانت ألغت سلسلة من اختبارات الصواريخ العابرة للقارات
بسبب التوترات المتزايدة مع الصين بعد زيارة بيلوسي إلى تايوان، إضافة إلى إلغائها اختبارا آخر للصواريخ البالستية العابرة للقارات كان مقررا في أوائل مارس الماضي لتجنب إثارة التوترات مع روسيا بعد أيام من الحرب الروسية الأوكرانية. كل هذا بات دليلا على أن أمريكا اختارت هذا التوقيت بالذات لتبعث رسائل إلى الصين التي جرت قواتها إلى روسيا، إلا أن الرسالة هذه المرة كانت فوق صاروخ نووي.